ناري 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 ناري. عرفتي الا طلع لك هذا الفيديو هذا في يوتيوب، الا طلع لك هذا الفيديو في يوتيوب عرف راسك راه وصلتي لاخر طبقه في يوتيوب، راه وصلتي لتحت صافي. اي تحشومه عليكم، انا نسيتوني، ما بقيتو لا كتفكروا فيا لا تتسولوا فيا. وشي 6 شهور ولا 7 شهور، شي 6 شهور ولا 7 شهور ما حطيت شي فيديو في يوتيوب. تي جاتني غريبة اليوم كيفاش كنصور بتليفون ناعس. ولفت الخوت، كان عندي هاد الايامات خدمت على انستغرام. هذا السلام عليكم، ما قلتش لكم حتى السلام. السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بصحة جيده، امور كلها تكون على خير وبخير، وتكونوا دوزتوا العطلة الصيفية كيف ما كنتو كتمناو. المهم الاخوان اللي عندي déjà في انستغرام، راه كنحط، راه ديما انا راه actif في الانستغرام، ديما كنحط les reels، les stories. الغبرة اللي غبرت على يوتيوب الدراري، كانت عندي واحد السفيره l'Europe، مشيت سافرت. ناري عرفتي شنو دارت لي هاد اللعيبة هادي، كتشك صاحبي. بعثت اللور الكادر يتخص مو مزيانه، هي راه عاطياني العبار باش نجي هو هذاك. بعدا الاخوان باركوا ليا على ال matériel، هادي من ضمن الحوايج اللي ما كانوش كيخلوني نكمل. هو كان عندي شوية ال matériel ناقص. اول حاجة ما كانش عندي ميكرو، و support ديال التليفون رخيص، ولكن انا كنت ديما تنعكز عليه، ديما تنعكز. دابا شريت support ديما تيكون عندي ميكرو، عندي PC باش ندير المونتاج. ولا بغيتو نبارطاجي معاكم، عندي حتى ال ring light، شريت واحد ال ring light، شريت واحد هذاك الشيء، ديك الشيء ديال الضوء راه عندي في الدار، هذاك ما نحتاجوش. ولكن في الزنقة هكا الا لقيت لكم شي بلاصة اللي زوينه، فهمتيني، فيها الخضوريه، فيها الشميشه، راه غادي نصور لكم فيها في الدار. غادي نحاولوا نكريو واحد l'espace، لحقاش الدار عندي عامرة بزاف، ما عنديش ال espace فاش نصور، ولكن غادي نخلق لكم وغادي نحرر لكم واحد l'espace، لحقاش دابا الخوت قررت انني نرجع وبقوه. تحياتي للاستاذ عبد الاله بن كيران. غنعاود لكم على التسافيره كي دازت. ممكن كنت occupé بالجميع ديال الوراق، لحقاش باش طلبت فيزا وباش لقيت ال rendez-vous، عرفتي راه تشحفوني واش شحفت باش نشد ال rendez-vous، ولكن في الجواب باش عطاوني الفيزا ما تعطلوش عليا. الا بغيتو نبارطاجي معكم حتى كيفاش دومونديت الفيزا، انا عارف باللي بزاف ديال الناس باغين معلومات. نقول لكم حتى الحوايج اللي تيفيتيوهم باش فهمتيني تكثروا من الحظوظ ديالكم وتيفيتيو ال refus. غنوريكم الوراق اللي جمعت، كيفاش درت، الوقيته اللي دفعت فيها، شحال خصو يكون عندك في ال compte، كيفاش تاخذ rendez-vous، الوراق اللي كيعزوا ليك ولا تيقويو ليك ال dossier ديالك باش تاخذ الفيزا. هذه الا بغيتي فيديو خليوها ليا في les commentaires. حتى بالنسبة لل matériel، donc الا بغيتو ال matériel تعرفوا اقل اثمنه والهمزة والهوته ومنين خديت ال matériel، خليوها ليا في commentaire. وإلا بغيتو شنو ندير لكم فيديو على كيفاش خديت الفيزا، شنو الحوايج و les étapes à suivre. يعني المهم اخوت العربية راه هادشي ما كنعرفش ليه بالعربيه، français étapes à suivre كتجيني ساهله. المهم الناس اللي قراب ليا عارفين هاد القضيه، انا déjà خدام في واحد الشركه، ce qui fait هادشي والله ما باغي منه لا فلوس لا والو. اصلا انايا فهمتيني كنت واحد الانسان اللي مولوع بالمونتاج، كان عزيز عليا نصور، وهذه هي الحاجة اللي كنت باغي اصلا نديرها من مورا الباك. كنت باغي نقرا في واحد المدرسة في الرباط سميتها بيك سوفت، كدير هادشي ديال l'audiovisuel. شوفوا هي اللعيبات دابا يمشيو لينا، راه حط الشكاره ديالي خليتها ليه، راه فيني اللعيبات ديال الشغل حطهم. هذه هي البلاصة فيما كناخذ pause déj، كنتغدى، كنجي كنجلس هنايا، هي اللي كنصور فيها. راه الا دخلتوا عندي الانستغرام ديالي راه تلقاو الشعيبي، راه بدلت السميه، كانت الشعيبي vibes. المهم كنت كندير القصص شويه، رجعنا للفلوغات. دابا الشعيبي هي تخيل راسك بحال كتفرج في un show réel، reality show. ما عرفت، تسمحوا لينا على l'anglais الخوت، راه على قد الحال. كنت باغي ندير بيك سوفت، ندير فيها l'audiovisuel، ما كتبش، صيفطوني موالين الدار la fac. جاتنا هاد الفرصة ديال les réseaux sociaux، الحمد لله والشكر لله. انا بالعكس هادشي ديال زعما ديال ال contenu انا كنصرف فيه فلوس وقليل فاش كندخل شي حاجه. المهم الاخوان هنا بنادم كيبغي ياخذ راحته، تنبغيش نديرونجيه، هذا ما كان. تي بنادم هنا تيكون خدام، كيخرج كيبغي يشرب قهوه، كيبغي يريح، تنبغيش نحرجو نجبد عليه، جابد عليه التليفون وال support والميكرو، راه ولا عندي matériel. attention دابا راني معاكم على القرص، ما تنساوش. Abonnez، partagez، partagez، partagez. ولا اخوان، بقاو معنا، راه مازال ما كملش ال vlog. Une fois نخرج من الخدمة نكمل معكم. واخيرا واخيرا احنا وصلنا للدار. نهار شاق ديال الخدمه، وتحية لكاع الناس اللي خدامين كيف ما كان المجال، اللي خدامين في البوليس، في ال gendarmes، صحاب الحوانت اللي كيبيعوا الخضره، centre d'appel، câblage، les banques، اي مجال. الله يعاونكم والله يسهل عليكم. واليوم ما كاين لا la salle لا والو. باش نزيدو نكملوها غنديرو لكم واحد challenge كان كيبان ليا Magnum، glace ديال Magnum، غادي نديروه في وسط هاد كرواسون. كيبان في الفيديوهات ديال الانستغرام كتبان لك كرواسون، كتبان لك مستيليه، ولكن هادي راكم عارفين croissant made in Morocco. غادي نحاولوا نخشيو في وسط هاد Magnum. لهذا غادي نديرو معكم هنايا في يوتيوب، وغادي نحاول نقطع فيديو اللي طويل وغنحطو في انستغرام. الناس اللي عطل عليهم الفيديو، انستغرام ديالي راه فين نديرو لكم هنا. ها انت، انستغرام ديالي هو هذا، ها هو الشعيب. على بركة الله غنبداو هادشي هذا. باش نبداو بعدا، المهم خلي glace تما، نشوفو كرواسون اللي شوية شاده راسها. فين هي؟ واه شو على حماق كي داير. غنبدا لكم الفيديو ديال اليوتيوب، غنبدا لكم بهاد التويشيه هادي. المهم نشوفوا هادي بانت ليا شي شويه، هاي شوف، هادي بانت ليا شويه، هاي مكملة قرايتها. المهم هادي شريتها من المخبزه ب 4 دراهم، Magnum داير 22 درهم، 22 زائد 4 هي 26 درهم. خاسر عليكم الخوت 26 درهم في هذا الفيديو. انا راه جبت ثلاثة باش اللي ما صدقاتش نعاود لكم عاوتاني. هذا غنستعملو نيت المقص باش نحلو هاد Magnum، باش مبقاش ملي كنكونو في الزنقة راه كنبقاو ندابزو معاه، ولكن دابا كاين المقص. ها هو الخوت، والله الا جات قدا. ودابا الخوت غنشوفو كيفاش غادي نحيدو. انا راه نسيت، كان خصني نشوف في الفيديو كيفاش يحيدو هادشي، وما شفتش انا كيفاش كيحيدو. نشوف واش قال كيهرسوه. تيهرسوه، تيديروا ليه بحال هكا، تيهرسوه في وسط الكرواسون. والله تا خوكم ناضي بالله. نشوفو دابا، ها هو تحيد. وهادشي راه ما يضيعش الدراري، هادي راه ما يضيعش. بسم الله. المذاق ديالو بحال شي كرواسون درتي في وسط Magnum، هي نيت. وعضة الثانية نعطيوها فرصة واحدة أخرى. ما كنصحكمش تاكلوا هادشي. أنا اليوم ما مشيتش la salle، قلت لي ليها كلوا ماكلة صحية، les fruits، les légumes يعني الخضرة، ال dessert، كلوا الدجاج، اللحم، البيض، كلوا داكشي اللي غتستافدوا منه. هادشي مرة مرة ماشي مشكل. مشات 26 درهم ماشي مشكل الخوت. المهم احنا جربنا l'expérience. بالنسبة للفيديوهات اللي جايين كيف ما قلت لكم غادي يكون فيهم، بلاتي نمشي نجيب شي حاجة مسح يدي، غادي نبارطاجي معكم les informations، كيفاش خديت الفيزا، فين سافرت، كيفاش كنت كنقطع les billets ديال ال transport، كيفاش قطعت ال vol ديالي، الطيارة اللي رخيصة، واهم حاجة هي الاخطاء اللي خاصكم تيفيتيو باش ما يجيكمش الرفض. الفيديو اللي موراه يكون setup، ماشي setup ولكن ال matériel اللي خديت اللي خدام به حاليا، انه ال PC، هاد ال micro، support، التليفون اللي كنصور به، ال logiciel ديال المونتاج. هكا حتى الناس اللي باغيين يبداو يستافدوا من الفيديو. الا كان شي واحد باغي يبدا la création de contenu، بارطاجي مع هاد الفيديو لحقاش غيستافد بزاف ديال الحوايج من هنا للقدام. المهم هذا هي الفيديو ديال الرجوع الخوت. احنا احتفلنا بال Magnum وال croissant بمناسبة الرجوع la chaîne يوتيوب. تابوناو لهنا وحتى في انستغرام، وشكرا بزاف، ونتلاقاو في الفيديو الجاي. نكملوا هاد الكرواسون، زعما ضاع لنا 26 درهم. حيد عليا هادشي. اجي.